اما اه. نوضي شوية هضري معايا ما كي ها. يجيك الرقاد تتمدي هكذا ومن بعد ها نوضي شوية شوفي فيا كيما العادة هاو. هذاك ساكت، تهدر ما هدرت، تسكت نسكت، هذا هذه راها كل يوم. نوضي شوفي فيا مالك، هذا الي ربي شوية، ها شوفي منا هاك راني انا راني كرهت، انا dégoûté انا من هاد عندنا زهر لا حيا لا والو لا. الزهر، هذيك الزهر، أنا تاع الزواجات 86,000 خدمة راك خادمها وتقول لي ما عنديش زهر. فنيان، لاش باغي نجي نشرح لك؟ الفنيان هادي، ها دبري عليا، ها دبري عليا، انت يا راقده عليهم وتحوسي كي راقده عليهم واني عارف مسكتهم ومطا خليتني. انت خصك تنفلاتشا، انت روح الانترنت وفلاتشي روحك، دير la mise à jour ذاك المخ راه مصدي. دبر عليك بدل ندبر على راسي. نهدر معاك عندي الذهب وعندي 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 وعندي. الدب اللي راه عندك، الدب اللي راه عندك قد ما وهر تاكل به. تيا يا ما ونعرفك. وشكون راه عارف الاخر شكون عنده؟ كان غير ربي اللي عالم، وهذه دنيا. عندك اما شوف جيبي لي كاش حاجة تاع محاجيه هكذا، ولا فكريني مين انت كنتي صغيرة، فكريني الله يرحمك ما تخربيش فيا، انا غير انت هضري وانا خليني نسمع وصاي. ولدي شو نحسب الاولى نقول لك حامد، الا رديت عليا نعرف بلي مازال قاعد، ما رديتش عليا نعرف بلي ذاك عاد قاعد، صح؟ روحي. نديرو mot de passe. روحي روحي. هيا بالنية. كاش واحد النهار هذيك زبيدة اللي رجل لها كان كيسمو الطاهر نسيب العرج ولد الحسين ربي بالميلو ذاك عقل عليه. هذيك مشى راجلها كان يبيع المعدنوس والأصبور. ايوا شا ما واحد مغصوب الشباب غير صغير، قال له اديني عند الكوافر نحسن طوماطيش اللي يطلع فيها هذاك العام وياك تاع حنقرن هاك عاقل. اي انا يا طلعت للسطح نشرب اش مشات دابا اللي زرقت في طوماطيش، هو كان يبيع الأصبور، انا طلعت الاش نشرب السطح. المهم اللي جيت هاودا مع الدرج كان داك النهار العرس نتاع سمية بنت عويدة خو طاهر نسيب الميدود. مشيت لعند سارة كي اسمه ولا كيقولوا له، ضربت على جا عندي انا قلت له ما قتليش كيما قال هذاك. جيت انا قلت له وليدي اش نقول لك، فكان الحاجة زازا. كي راك دايرة؟ باينة باللي هذه الدقة نتاع النقة. انا عمري ما نجي على باطل حاجة، نجيب انا غير خير. المنام خرج. اي والله. سير. انا على خاطرك اليوم ما خدمتش، والله ما خدمت اليوم، اليوم نخدمو. ما تخدموش اليوم؟ انا على خاطرك ما خدمتش. يا حفظك. نخدمو اليوم. يا عوجي حتى تقوليها جبتها ايه الحاجة. قارعت بصح جبت، اروح نقول لك الحاجة قارعت وك تشعر منين نجيب عليها الحاجة؟ يا والله اللي كريتهم طاكسي عند ربي خبر. ناكل يا عرفتي وتاكل ان شاء الله. نادي شنو الحاجة؟ كاع ناكل الحاجة. يا حفظك. هذا ما كنت القارع انا، قولي لي ناكل. هارجي الحاجة، ايه في غرضك، ايه في غرضك. استحفظي الحاجة راهي ناس مينه وك. يا ربي يا سيدي قدم المختار. هي الحاجة هنا. أبا هذا ماشي انا نقراها الحاجة، ما نجيبوش واحد اخر يقراها. غير من تما باش ما العين وهذا. هذه تاع فرنسا كنتي تساليهم. انت على فاتح الكلب؟ ايوا عليها راهم رسولك بريا. 15 عام. 15 كثار. كثر. 16 عام وجات l'affaire. يا حوجي، ها هي هنا. اه. ها هي هنا l'affaire، راهي مكتوبة A plus B. خليها مستورة. حاجه. شوف فيا، شوف فيا، سنت لي مليح مليح. ما شتني ما شتك، ما جيت هنايا انت ما نعرفك ما تعرفني، انا وانت اه. حاجه، انا نبغيك بزاف، ولادي يبغوك. الله يعزك. المرأة تبغيك. الله يحفظك. ها الحاجة. سلم لي عليهم. وقت صورتك في جيبي وانا رقادية. سلم لي عليهم اولدي، سلم لي عليهم وتبقى بيناتنا وانا ندبر راسي من بعد. اي تهلا فيك الحاجة، والله يدوم هناك. انا ندبر راسي مع ولدي. امين. غير راح اولدي، الله يحفظك. الله يسترك الحاجة. راح الله يسترك. تبغيو غير ها تحمهان je mange tu manges، هذاش ماشي غير je mange، هذا تاعي، هذا كلب عضني انا. هنا نسكن. الله يحفظك يا ولدي. امين امين. بارك الله عليك يا ولدي، وهذا الشيء العائل الحلو. الله يحفظك يا ولدي. امين امين امين. الله يسخر فيك يا ولدي. امين. والله يعاونك. امين. حزو. وا ولدي. هاي بلا عقل عليك، ردختي لنا الباب اسيدي. هو ما كليتهاش. عاودوا 5000 تردخيلي الباب، هذا ما نستاهلوا من عندك مصباح، وانت يا ولدي ما ولدي ومن بعد تردخيلي الباب. كليتها؟ او سبحان الله، 5000 تردخيلي الباب وانت يا مصباح وليدي ما وليدي وكاع. راك خالص. وبصح راني خالص، زعما كيفاش راني خالص؟ راك خالص. ايوا واش فيها؟ انا على الشيطان، على الشيطان، زعما راكي كبيرة لا. الريح باللحى. الله يهديك. صوالحي راهم قدام الضو نتاع ربي، vérifier صوالحي. passeport، ال billet نتاع البابور والهربة تسلك. نمشي نجيب l'affaire نتاع عمري وتاع حياتي. الحاجة. اش بك حبيبي؟ راكي قاعدة اليوم في العوش غير خيرو. غير الخير يا ولدي. ودي السكسي راني كاع مرون من راسي والله العظيم. اش بك؟ هذاك العبد تاعنا تقاود فاطمة. ماذا؟ ابن عمي قابلته partie تاع demi وانا نمسك له، هو دخل عليها يقتل انا نمسك خمني. انا حسبت قاعد تخدم في شركة و chef chantier دابست معاه. حي حي، شوف نهضرة تاع المفيد، انا راني مسافرة. راني مخارجة للخارج ان شاء الله، خليني نهضر. راني ماشية للخارج ان شاء الله الرحمن الرحيم، ماشية نشوف زبيدة اختي، عندي صوالح تما، راك فاهم؟ روحي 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 نتبع فيك. والدار حل عينك يا ولدي، تبدا تجيب لي صحابك في الليل، ولا تخلي الباب محلولة، ولا تبقى دير لي دوك التشلويش هذاك خطينا منه. صح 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 صح. والله. اي انا الله العظيم حبيبي. يا بالسوبر ماركت عاد تشوفي زبيده. زبيده وما جاورها. ها الهضرة. يا حميدي، شو حميد ولدي، نهضروا sérieux ما نضحكوش. أني خليت لك 50 مليون باش تصرف هاد السيمانة. مش نقول لك. انت يا القلب، انت يا عمري، انت. هاد البلاصة راك مطيبها من يكون عندك les affaires. هادي راها طايبة، كي يكونوا عندك les affaires و les intérêts. 50 مليون عندك سيمانة بها صرف كول وشرب، ما تسمعش في راسك. لا ما تباتش بالجوع. لا والو والو. يسلك معليش، نهار ملفوف ونهار طيحان، نهار كبدان، نهار كروفات، غير بين ال manger. بارك الله فيك. OK يا إلهي ما يعلم بذلك اليوم. نعم يا أماهي. ستتأنش يا عبد الحميد. قولي أقسم بالله. والله يا عبد الحميد لا أنسيك على الهم والغم. شكرا يا أماه العظيمة. يا حفظك. يا حفظك. الموت والحياة هذا كل رقبة. طاهر جارنا ننسى 10 ملايين. 10. الحسين جارنا ننسى 8. 18. الزبير ننسى 10. 28. بيتك ايه. ومولاي نسيب الخضر اللي كان يبيع الخضر كنا كاينين عليها حاجة. راه يسالي 72 مليون. ما نسمحش به. ما ديهاش فيه، تخرج لك plaque تاع انحراف اش غاد. صح. صاي يا ولدي. صاي، 10 قولك قد هاني. نمشي نسقس واحد باش نسافر. روح عينا ربي ما. امين يا ولدي. الله كتري لي يسهل. شوية. الله يسهل يا ولدي. واه كتري كتري. صح حبيبي صح. إيه، وين غادي تروحي؟ الذهب والمسيبات غرقت فيها. كان هما. واه هما ما تخميش، راني هنا راني هنا. كام راكي مخليه سبع موراك في الدار هنا وراجل ونص و25. ها باش نقول لك هيا courage اما courage، توصلي بخير ان شاء الله. روحي يما توصلي بخير ان شاء الله، ما كان والو. تهلا براسك يا ولدي. سلمي على خالتي زبيده وولادها. بسلامة. وزيري روحك. عرسي الكلاب، ما تدوريش بالكلاب. ابن عمي يا ابن عمي، النهار وهي مع البيبان بيبان، ما انت تقول ضربها جن تاع باب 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 باب. هاي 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 ها رسول الله، يا ربي يا ربي، بحال راه نايض، ماشي راه نايض، راه هابل. هذاك 30 40 حتى راه 300 6000، شرقي ولا غربي ولا مانيش عارف، باش نضرب قهوة. هاي هاي هذا matériel، هادو دواو، هادو درج، هذا اي اللي اليوم اللي ما يخرج قلبه يخرج مصارنا وفواده. الله. ربي يا ربي، واش داني؟ ها شداني ولاش مشيت؟ هاد ندب نتاع البابور ما وافاش بيه. يا الله خيرات ربي، خيرات ربي، و les étages بزاف. يبان لي راني في ال bâtiment عندي اختي، راني ماشي نغافلها. هاي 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 سمحان. هاي هاي يا شهدي شهد الله، هادو موتورات، هادو رغاوي، هادو هاك يا وعدية. هاي هاي وبنادم بزاف هنا ساكن. انا كنت حاسبة نشوي غير انا وحرر عائلة شعيبة اللي راها امه هنايا. هاي ما راه يبان لا وهران لا والو. ذلك كان النهار يبانو شاتي تبني الضو ما راه يبان. شانا قربنا وصلوا ان شاء الله الرحمن الرحيم. باقي لي جوج خطرات مش ايام، باقي شوية كامونبير وشوية تاع بركوكش، وراه باقي واحد الكرموسات شتويات. كاينش اياهم نظن عاد نريح ان شاء الله، مشي نريح. يا الله هاي عندي دخل بابا سخان، برد داخل سخانه، البان الراس، لا اله الا الله محمد رسول الله. كلاش الفليجة هذه ما نطلقهاش من يدي يا ربي، لو كان تضرب الزنزلة الدراهم راهم فيها وصوالحيهم، ايش اللي يخرب؟ تيليفيريك تاع الله وحدي ما كانش واحد. الزراش دايرينه spécial هذا باش حتى البحر يكون ما عرفناش بنادم يكرومبوني هنا pneus lisses تقبل شبت. سيدي ربي، حميدة ولدي وكيش صابر لك. حميدة ولدي، حميدة ولدي وكيش صابر لك. Bon. حميدة ولدي. اه يا ما.